السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا الشباب كنتمنى يكون الفيديو الأول اللي درت لكم على البيلوتاج مانيير يكون يعني استفدتوا منه، وتكون المعلومات اللي كانت فيه يعني قيمة. واخا كان شوية طويل شوية، مي تنتمنى أنكم تكونوا استفدتوا منه. ما كره الصراحة إذا كان عندكم شي تعليق ولا شي إضافة ولا شي تصحيح في شي معلومة ولا شي حاجة، يعني تكتبوها لي تما سو فورم دان كومونتير ولا تصيفطوها لي في الأدريس مايل ديالي. اذا الموضوع اللي غنتناولو اليوم ان شاء الله واحد الموضوع اللي كنعتبره انه جد مهم يعني في الدومين ديال الروبوتيك. اذا الموضوع اللي غنتناولو اليوم في هاد لا فيديو هادي من النظره الشخصيه ديالي انا، يعني تنعتبره موضوع مهم. علاش؟ لانه انطلاقا من التجربه المتواضعه ديالي وبالاحتكاك ديالي مع مجموعه ديال لي تكنيسيان دو ميتنونس في هاد الدومين هذا، يعني من الملاحظات اللي كان عندي هو ان هاد هاد لابارتي بالضبط هادي، يعني الدراري كيلقاو صعوبه باش يفهموها. وحتى الدراري اللي تيبانوا انهم يعني ميتريزين ويقدروا يديروا دي زانترفونسيون، ما تيكونوش فاهمين مزيان بالضبط يعني كومون سا فونكسيون الامور بالضبط في هاد لابارتي هادي. وما كتكونش يعني فهاد كونت ما كتكونش الفعاليه والنجاعه المطلوبه من تكنيسيان دو ميتنونس في الانترفونسيون. دونك الموضوع اللي غنتناولو اليوم ان شاء الله باذن الله هو لا سينكرونيزاسيون ديال لي زاكس ان روبو. إذا لا تكنولوجي روبوتيك اللي حنا خدامين عليها اكطويلمون هي اي بي بي. دونك اي بي بي لو روبو اللي عندي دابا هنايا سي ان روبو اللي اي ار بي 2600 فيه 6 ديال لي زاكس. لي زاكس بستة بهم ايكيبي بدي موتور بروشليس اللي شاك موتور فيه ان ريزولفور. دونك باش نعطيكم واحد الصورة مقربة على الإشكالية بالضبط ولا على الموضوع، ملي تنجي لهنا البيلوتاج مانيير دونك عندي في الفريق البيلوتاج مانيير لي بوزيسيون ديال لي زاكس، عندي ستة لي زاكس في الروبو وعندي هنا ستة ديال لي زاكس. دونك هنا عندي لا فالور اونغولير ديال شاك اكس اون دوغري. هاد لي بوزيسيون هادو كيفاش كنقدر ناخدهم؟ شكون اللي كيعطيني هاد لي بوزيسيون هادو؟ هاد لي بوزيسيون اللي كيعطيهم ليا هو الريزولفور. دونك كما قلت عندي ستة لي زاكس، كل اكس ايكيبي بان موتور اللي فيه ريزولفور، وداك الريزولفور هو اللي كيعطيني هاد لا بوزيسيون هادي. وإلا رديتو البال شاك اكس تيكون عندي فيه ان ريفيرونس ميكانيك، كتكون عندي فيه ان ريفيرونس ميكانيك. دونك ملي كندير ان روتين باغ اكزومبل، نحاول نكري ان روتين اللي نديفيني فيها ان انستركسيون، اجوتي ان انستركسيون، غنستعمل انستركسيون موف ابسوجي، نستعمل انستركسيون موف ابسوجي. علاش موف ابسوجي؟ حيت في لو بوين ديالي نقدر نافيكتي ليه لي فالور لي بغيت. وهنا في هذا البوين هذا يعني بغيت نافيكتي دي فالور زيرو في كل اكس. دونك ندير زيرو في لاكس 1، زيرو في لاكس 2، زيرو في لاكس 3، زيرو في لاكس 4، غندير زيرو في لاكس 5 و زيرو في لاكس 6 وغندير اوكي. ومن بعد غنكزيكوتي، غندير بي بي فيغ كارسور، اوكي، بي بي فيغ مين. دونك غندير انستركسيون افون. هنا غنحاول نكزيكوتي هاد الانستركسيون. دونك الا اكزيكوتيت هاد الانستركسيون هادي سيتي موفمون ابسولجي، ça veut dire le type de point ديالي c'est un point اللي التيب ديالو هو جوان تارجت. دونك ما غنلقاش فيه اكس ايغريك زد، غنلقى فيه دونك انا ما نوميتوش خليتو ايطوال باسكو ما غاديش نحتاجو بزاف. دونك كما قلت التيب ديال لو بوين جوان تارجت. جوان تارجت في لا كاركتيرستيك ديالو تيكون عندي لي فالور ديال لي موتور، لي فالور ديال لي موتور ديريكتومون، ما عنديش اكس ايغريك زد ولا شي حاجه. دونك انا عطيتو افكتيت ليه زيرو في لي زاكس كاملين وغنصيفطو لهداك هذا لو بوين هذا. دونك ندير انستركسيون افون. دونك هنا كما شاهدتو الروبو تحرك ملي اكزيكوتي لانستركسيون، مشى لي بوزيسيون دو زيرو ديال كل اكس. دونك غنرجع للبيلوتاج مانيوال، غنلقى لي فالور هادو هما لي فالور يعني انستونطاني ديال كل ريزولفر. اذا لاحظتوا صيفط كل اكس للزيرو ديالو. هنا عندي
هاد لا بوزيسيون جيومتريك هادي كتريبريزونتي ليا لو زيرو ميكانيك ديال لي زاكس ديال هاد الروبو هذا. دونك لاكس 6 في الزيرو ديالو ميكانيك و الكتريك، لاكس 5 حتى هو، لاكس 4 حتى هو، ولاكس 3 لاكس 2 ولاكس 1. هاد لي بوزيسيون ميكانيك كتكون عندهم ان روبير ميكانيك، يعني فيزيوال نقدر فيزيوالمون نعرف انا هذاك لاكس ديالي واش في الزيرو ديالو ولا لا. غنديرو ان اكزومبل، نشوفو ان اكزومبل. دونك هنا انا دورت الروبو مانيال، دوك واش ندورو كنستعمل هاد الانستركسيون هادي، وكناخد لاكس ديريكتومون كندورو بلا ما نستعمل البيما. دونك هنا غادي نهبط شويه الطرو باش نشوف الروبير ميكانيك ديال لاكس 4. هنا الا لاحظتو هنايا كاين واحد تيغي في هذا الكوطي هذا وفي هذا الكوطي هذا. دونك هنا هادي هي الروبير ميكانيك ديال لو زيرو ميكانيك ديال لاكس 4، حيت انا دورت هنا عندي لاكس 4 كيدور هنايا كما كتشاهدوا. دونك هنا ديكاليت واحد شويه، دونك مبقاش عندي فيه. الا لاحظتو مزيان، انا نحاول نكبر واحد شويه. دونك هنا تيبان مزيان. دونك هنا الا لاحظتو لي دو بارتي عندي فيهم ان روبير. دونك باش ندير لو روبير، ندير لو زيرو ميكانيك ديال لاكس 4، كنحاول ما امكن نوصل هاد كما كتشاهدوا يعني لتحت في الجي 4 فيها 6 دوغري، وهنا تنقرب لاكس ديالي وهذيك كتنقص، يعني ملي غادي نكونسيدي لي دو روبير غتولي زيرو، موان زيرو. نرجع بشويه. دونك هنايا تنستعمل كما قلت ديك المره في البيلوطاج مانيوال كنستعمل انكريمونطال باش كنحاول نجيب لا بريسيزيون. دونك هذا بالنسبه لاكس 4. تبقى يعني هادشي اللي شفنا بالنسبه لاكس 4 ساري، يعني مفعول على لي زاكس الاخرين. كما كتلاحظوا هنا عندي لاكس 1، عندي هاد لو روبير هذا تيجي تتكونسيدا مع هاد لو روبير هذا باش يعطيني الزيرو الكتريك ديال لاكس 4. عفوا ديال لاكس 1. نعاود اكزيكوتي هذيك الانستركسيون باش يمشي للزيرو. دونك رجعتو للزيرو ديال لي زاكس من بعد هادوك لي موفمون اللي درت ليه يعني مانيوال. يعني الاشكال فين تيكون هو انه ملي يعني كواك سوسوا شنو هي لاكوس، مي دو طون زون طون تيديكالا اكس، ملي كتصيفطو للزيرو ديالو كتلقاه ديكالي. دونك حنا ما تنعرفوش، ما غاديش نمشيو نديرو نفيريفيو هاد لي فيرني كيتسموا لي فيرني ميكانيك ولا البوان دو ريفير، البوان دو زيرو ميكانيك. يعني السامبتوم اللي تيبان لينا حنا هو لي تراجيكتوار مثلا ديالنا كيديكالاو الوغ كو بارفوا لي جون تياخد البي ام ديالو ولا تياخد الفليكس باندم تيمشي يكوريجي لاطراج. مي افون ما ندير انا الكوريج لاطراج خاصني نفيريفي الروبو ديالي واش باقي اون ريفيرونس ولا لا. دونك ملي كنلونسي لانستركسيون اللي غنكونترولي بها ولا لا روتين بارفوا في دي سيستيم تكون ان روتين دو كونترول ديال لي زيرو ميكانيك ولا ديال لي فيرني ميكانيك دان روبو كتكون ديجا كريي كتجيب السيستيم في زونتربريز. اولا ندير كما درت انا هنايا كرييت ان انستركسيون موف او سوجي و افكتت لو زيرو لونسومبل ديال لي زاكس في لو بوين ديالي، وكنصيفطو ليها وكنفيريفي ندير ان كونترول على كاع لي فيرني ميكانيك هنايا لي روبير ميكانيك اللي كاينين فلاكس، وتنشوف الا لقيت واحد ديكالي دونك عندي ان بروبليم. دونك في هاد لو كام اللي كنلقاه ديكالي خاصني ندير لا بروسيدور دو ميزاجور دي كونتور ديال لاكس. دونك هاد لا بروسيدور هادي غادي ندير لكم ان فيديو صغيور ديال لا بروسيدور كيفاش كدار. مي دابا غادي نحاولوا نفهموا هاد الميزاجور ديال لي كونتور. شنو هما هاد لي كونتور اللي غندير لهم لا ميزاجور؟ كونتور ديالاش، الريزولفور المعني بالامر في هادشي هذا هو الريزولفور كيفاش كيخدم. دونك باش نفهموا مزيان هاد الريزولفور هذا شنو هو الدور ديالو، باش نفهموا مزيان هاد لا بروسيدور ديال الميزاجور دي كونتور اشنو تنديرو ملي كنديروها، غادي نشرح لكم. نبداو اولا بالريزولفور. الريزولفور شنو هو الدور ديالو، مناش كيتكون بعدا. دونك الريزولفور
تيكون عندي ان موتور وتيكون عندي الريزولفور ديالي لاصق فيه. الريزولفور شنو فيه ان ستاتور و ان روتور. دونك لو روتور ولا لو ستاتور فيه ثلاثه ديال لي بوبين. بوبين كيسخا اليمونتي كتكون فيها الاليمونطاسيون، واحد البوبين كيكون فيها لو سينوس، واحد البوبين تيكون فيها تناخد منها الكوسينوس. دونك l'alimentation ديالي كيكون ان سينيال سينيسويدال، المهم من 16 فولت في البوبين داليمونطاسيون. دونك هاد لي ريزولفور هذا اشنو كناخد منه انا كوم انفورماسيون؟ اول حاجه كناخد لا بوزيسيون ديال الريزولفور، ثاني حاجه كناخد لا فيتاس باش كيدور، ثاني حاجه كناخد لا فيتاس باش كيدور ليا الريزولفور ولا الموتور، ثالث حاجه كناخد لو سونس دو موفمون، ولو سونس دو موفمون اللي تيعطيني واش لاكس ديالي راه في لا بوزيسيون بوزيتيف ولا راه في لا بوزيسيون نيجاتيف. رابع حاجه هي لا بوزيسيون ديال الموتور. اذا هادو هما المعلومات اللي كنقدر نستخلص من الريزولفور ديالي. قلنا لا بوزيسيون، لا فيتاس، و لو سونس دو روتاسيون ولا لو سونس دو موفمون. اذا من هذا الريزولفور هذا كيفاش بالضبط كناخد لا بوزيسيون ديال لاكس ديالي؟ دونك اول حاجه هي لاكس، لا بوزيسيون ديال لاكس. دونك انا عندي هذا هو الروتور وهذا هو ستاتور. دونك لا بوزيسيون ديال لاكس روبو ديالي اشنو هي؟ ايغال لونغل اللي كاينه ما بين ستاتور والروتور بلس ان كونتور اون غاديون، بيان سير اون غاديون هنا. دونك كما قلنا هادي سي لا فالور اونغولير ديال الريزولفور، هذا هي لونغل اللي كاينه ما بين الريزولفور ما بين ستاتور والروتور، وهادي سي لانكريمونطاسيون ou la décrémentation ديال الكونتور pour chaque révolution moteur. تنقول ريفوليسيون موتور ça veut dire يعني دورة ديال الموتور. دونك اشاك فوا هاد الريزولفور هذا كيدور تيحسب ليا تيزيد ليا واحد، اشاك فوا كيدير ان ريفوليسيون تيزيد واحد، ريفوليسيون يزيد واحد. دونك هنا كما تيقولوا في لا بريزونطاسيون لو calcul trigonométrique pour déterminer l'angle résulte de la variation proportionnelle des retours des résolveurs des sinus et de celui des cosinus. دونك ديما تلقاو فهاداك لو سينوس ولا كوسينوس اللي قلنا ديال الريزولفور. دونك هنا الا رديتو كاين واحد الجمله مكتوبه هنا لتحت، اتونسيون هادي هي راه مهمه بزاف هاد لا فراز هادي. هنا شنو قالوا لنا؟ une révolution des moteurs est égale à une révolution des résolveurs. دونك هنا خصنا سير نرد البال مزيان في ان موتور اللي فيه ان ريزولفور، خصني نرد البال معاه مزيان. الا مشيت حتى ديسيريت الريزولفور ديالي اللي عندي في الموتور وتحرك غير واحد شويه، يعني غير نديسيريه ونعاود نسيريه، نديسيريه كومبليتمون لي فيس، نحرك واحد شويه ونعاود نسيريه، هذاك الموتور مابقاش يخدم ليا. بغا يجربها علاش؟ لحقاش ديكاليت لو سينيال ديالي ديال الموتور مع لو سينيال ديال الريزولفور. ملي كان ديكالي لي زيرو ديالهم صافي هذاك الموتور مابقاش غيخدم ليا. المهم اللي بغا يقلب في الانترنت علاش يقلب مزيان بالضبط. باش يعاود يخدم لي داك الموتور خاصني نديرو في ماكيت ونعاود نسانكرونيزي لو زيرو ديال لو سينيال سينيسويدال ديال الريزولفور مع ديال لو سينيال ديال الموتور ديالي. هادي بين قوسين. كيفاش كناخد لا بوزيسيون؟ دونك كما كتلاحظوا هنا، دونك عندي لو سينيال ديال الكانال ايغريك اللي قلنا السينوس سو هاد لا فورم هادي. دونك لو 0 دوغري كاين هنا و لو 180 دوغري كاين في الكوتي الاخر. دونك هاد لو سينيال هذا هو اللي كيخليني نعرف لا بوزيسيون بالضبط. بيان سور من 0 ل 180 دوغري وتنبقى نحسب لي تور كما شفنا في لا فورميل الاولى. اشاك فوا تنكمل 180 كنبدا عاوتاني من 0 180 تناخد لونغل بلس الكونتور. لو سونس كناخدو بلو ديفازاج اللي تيكون عندي ما بين ليكسيتاسيون و لو سينوس ديال ايغريك. دونك هنا visualisation de la différence au plan des phases canal Y des sinus vis-à-vis du sinus d'excitation. La différence au plan des phases. هذا le déphasage. ثالث حاجة هي السرعة باش كنحدد لا فيتاس ديالي. دونك لا فيتاس كنحددها انطلاقا من لا فريكونس ديال السينيال.
دونك انطلاقا من هادشي هذا كامل كما قلت لكم قبيله. دونك لا بوزيسيون دو ريفيرونس زيرو الى حددتها هي هنايا، ودرت واحد الدوره اللي فيها دو بي 180 بليس 180 رجعت للزيرو. دونك هنا تنقول كونتور إيغال 1، دو بي اخرى كونتور إيغال 2، دو بي اخرى كونتور إيغال 3. دونك هنا عندي لا بوزيسيون ديال لاكس ديالي. دونك لا بوزيسيون دو ريفيرونس ميكانيك ديالي هي هادي. دونك تيبقى ابري لا بوزيسيون دو زيرو الكتريك سي ان كالكول اللي كيدار اباز ديال ان كونتور دو تور اللي كيحسب ليا العدد ديال الدورات ديال الريزولفور. بيان سير الريزولفور هو الموتور كما قلنا، ريفوليسيون موتور ايغال ريفوليسيون ريزولفور. اذا لو فابريكون مثلا في اللوكا ديالنا اللي هو ابي بي قبل ما يصيفط لنا الروبو، دونك ديجا تيكون يعني داير ان ايتود هو على لا بارتي جيومتريك ميكانيك ديال الروبو كامل، المانيبيولاتور كامل. بوي ملي كي اتاشي لي موتور ديالو في لي زاكس، دونك تي لونسي ان روتين ولا ان بروسيدور اللي كي سابيل يعني كال بونديلوم. الا عمركم رديتو البال في لي روبو اللي كاينين كتلقى دي سيرفاس دو ريفيرونس، يعني كتلقى دي زون اللي فيهم دي سيرفاس اللي ميم لا بانتور ديال الروبو ما واصلاهمش، كتلقاهم كاشي باغ ان كارتير باغ اكزومبل. ولا حيدي ديك لا كارتير كتلقى باقا يعني لاسي فريزي يعني سون ميم بانتور ما كايناش. دونك هادوك لي زون سير ا لونسي لو كال بونديلوم. هاد لو كال بونديلوم هذا شنو هو الدور ديالو؟ هو كيعطينا نقولوا نسميو ان ريغلاج الكتريك او لا اون بروسيدور دو تالوناج اللي كدار يعني عند الفورنيسور، او لا كاينه لا ماكيت، كاين الماتيريال تقدر تشريه يعني. او كان باغ اكزومبل الا شتيتي ان روبو ديمونطيتيه حيدتي ليه الماطر ديالو كامل رجعتيه، دونك ما يبقاش خدام لك اوتوماتيك يعني 100% ما يبقاش خدام لك جيومتريكمون، ما يبقاش خدام لك. باش تعاود ترجعو خدام خاصك تلونسي ليه لا بروسيدور دو تالوناج او لا لوكال بونديلوم. دونك اون فان ديال هاد لا بروسيدور هادي تناخدو دي بارامتر اللي كيتسماو لي زوفسيت دي تالوناج. دونك هاد لي زوفسيت دي تالوناج كيتليفراو مع الروبو. ملي كيكون ان روبو شريتو جديد كيتليفراو معاه سو فورم دون ايتيكيت اللي كتكون لاصقه في لاباي في لاباي دو كوموند، وكتكون لاصقه اون كوبي اخرى سور لو مانيبيلاتور. دونك هاد لا بروسيدور هادي sert à exécuter les deux opérations suivantes, la mise à jour des compteurs de révolution ou la calibration offset, les valeurs dynamiques des résolveurs. إذن ملي كنقول mise à jour ديال الكونتور، فهذا هو الكونتور اللي كندير ليه لا mise à jour. كنرجعو للزيرو، كنينيسياليزي لو نومبر دو تور، كنرجعو للزيرو وكنقول ليه خذ لا فالور اونغولار ديال الريزولفور. بيان سور ابري ملي تنكون يعني بوزيسيونيت الروبو ديالي ميكانيكمون بالفليكس بوندونت في لي روبير ميكانيك اللي تيكونوا فيزيبل في الروبو ديالي. لا بروسيدور دو ميز اجور دي كونتور سامبل، ماشي شي حاجه اللي معقده. دونك كما قلنا اول حاجه كنديرو تنبوزيسيوني الروبو ديالي في لي فيرني ميكانيك ديالو، يعني كناخذ الفليكس بوندونت ديالي وكنحاول يعني مانيوالمون نبوزيسيوني شاك اكس في لي روبير ديالو كما شفنا قبيله ليكزومبل ديال اكس 4. ابري كندخل الايطالوناج، كنسيليكسيوني الروبو ديالي، méthode manuelle, compteur de tours, mettre à jour les compteurs de tours. Elles me disent que la mise à jour des compteurs de tours peut entraîner un changement des positions programmées. Donc je suis sûr. Donc on a متأكد من داكشي اللي باغي ندير. دونك هنا كنسيليكسيوني الروبو اللي بغيت ندير ليه ميز دي كونتور. في هاد لوكال عندي ان سول روبو. ابري كتعطيني لي زاكس اللي عندي في هاد لوكال ديال الروبو ديالنا. دونك لي كونتور سون مي ا جور. دونك هنا تنحاول نسيليكسيوني لي زاكس اللي بغيت نعاود ليهم لا ميز ا جور. ناخدو مثلا لاكس 3 ولا لاكس 4 وكندير ميتر اجور. دونك هنا واحد الملاحظه، خاصك تكون لاكاشيت غولاشي. الا رديتو البال الا حاولت ندير لا ميزاجور ولاكاشيت اكتيفي ما غاديش دير ليا. دونك هنا كوموند نو اوتوريزي ساسير كو لو سيستيم est hors puissance. فوا غنغولاشي لاكاشيت ديالي نعاود ندير لا ميزاجور. دونك لا ميزاجور غدوز. دونك لا ميزاجور دي كونتور terminé avec succès. الميساج اللي طلع عنده علاقه غير
بالروبو ستوديو، دونك غيالمون ما يطلعلكش داك الميساج. اذا هكذا نكونوا انتهينا يعني من هذا الموضوع هذا. شفنا فيه مجموعه من الامور، ميزاجور دي كونتور، ريزولفور، سيت دو طالوناج اكسيتيرا. كنتمنى يكون راقكم هذا الفيديو هذا، تكون يعني استفدتوا من المعلومات اللي تكلمنا عليه فيها. كان شي خطأ بان ليكم ولا شي تصحيح خليو لي كومونتير. تابوناو في لاشين، فعلوا الجرس باش يوصلكم لي فيديو ان شاء الله اللي غيجيو من بعد. هادشي اللي كاين. يلا السلام عليكم.